دكتور عبد المنعم سعيد طبعا بينضم لينا دلوقتي عبر تطبيق سكايب، رئيس مركز الأهرام للدراسات السياسية والاستراتيجية. أهلا وسهلا بحضرتك يا دكتور. يا مرحبا بك. أنا سبت المركز بس من مدة طويلة، بس 10 سنين أو أكثر. مش مشكلة، احنا لسه محتفظين بلقب حضرتك ومنصبك. أهلا بك. يا أهلا وسهلا. الحقيقة أنه كنا بنتكلم مع أستاذ عماد عن تفاصيل المشهد ما قبل الرابع من أغسطس. السؤال بيطرح نفسه دلوقتي، ماذا بعد؟ هل اللي حصل ده هو مقدمة لتغييرات سياسية مهمة في لبنان، تغييرات في البنية السياسية التحتية؟ هل اللي بيحصل ده ممكن يؤدي لمشهد آخر مختلف تماما على الصعيد السياسي الداخلي؟ السؤال ده لي أنا أستاذ لحضرتك، ولا للأستاذ عماد؟ لحضرتك وبعدين أستاذ عماد. أنا بعتقد إنه يعني كل الكلام اللي قلناه على اللي حصل، إنه حدث جلل، إنه زلزال، إنه كارثة، إنه أحيانا هيروشيما أخرى، ده كلام حقيقي وكبير، ومن الأحداث التي تجدع الأمم في مفترق طرق. وأنا تقديري إنه إما إن لبنان تسير في اتجاه الدولة، بناء الدولة الوطنية اللبنانية، بعيدا عن التجارب اللي بدأت معاها من الأربعينيات لغاية دلوقتي وكلفتها غاليا من حروب أهلية واغتيالات وسيطرة يعني قاسية من حزب الله بشكل فاشي في الحقيقة. كل ده أدى، سواء كان الموضوع عمدا أو أطراف خارجية اللي عملته، يعني ده موضوع تاني ممكن نتكلم فيه، إنما الواقعة تدل على خلل خطير في الدولة اللبنانية نفسها. ومن ثم فإنه المسألة سوف هي الآن في رأيي في إيد الشعب اللبناني، لأنه النخبة السياسية اللبنانية زي ما يقولوا من يحرس الحراس، يعني هم كانت المحاصصة قايمة على تقاسم السلطة ثم الثروة ثم البلد والنفوذ كله، وانتهى الأمر أنه فصيل من الفصائل يبتز ويهيمن على كل الفصائل الأخرى، لكن يعطيها نصيبا من الفساد. لا يمكن أن لهذه النخبة اللي أنا شخصيا يعني معظم الأسماء الرئيسية فيها، من رئيس الدولة للمرشحين لرئاسة الوزراء، كلها جزء من عائلات، يا إما أنها موجودة زي الجنرال عون اللي هو رئيس الدولة، أو أنه من أولاد العائلات الكبيرة في لبنان، سواء جنبلاط أو سواء الحريري أو سواء أي من كان العائلات المختلفة اللي أدت أدوارها الجليلة أيضا في فترات معينة من تاريخ لبنان. لكن في نفس الوقت أنه المسيرة وصلت في الآخر إلى طريق مسدود، وإذا ما كانش الحدث ده يوقظ الشعب اللبناني، وأنا أعتقد أنه متيقظ منذ العام الماضي في الحقيقة، لما حصل الحراك اللبناني. أيوة، لما حصل الحراك اللبناني قام على نظرية الدولة الوطنية، وقام على أنه زي ما قال كل، وانه من ثم فانه المساله هنا لانه الحزب الله برضو ناس كتير بتبص عليه وكده، لكن حزب الله ليس منفصلا على الطائفه الشيعيه، فلا يمكن خلعه عن هذا الموقع اللي هو موجود فيه الا اذا الطائفه الشيعيه نفسها رأت الخراب الحادث في لبنان، وتتقدم اللبنانيه لديها الطبيعة الطائفية. ما لم يحدث ذلك فإن احنا بس بنبقى بنعالج جروح سطحية، أو اللبنانيين سوف يعالجون جروحا سطحية، ثم بعد ذلك لا نلبس أن نواجه أو يواجه لبنان بكارثة أخرى، حرب مع إسرائيل لتغطية على مواقف يعني داخلية، أو إنها تكون تورط في النزاع السوري أو في النزاع التركي أو أيا كان اللي هي بتبقى المظاهر المرتبطة بوهن الدولة. بيبقى في تدخلات خارجية كبيرة، بيبقى في فساد أكبر، وبيقع ذلك طبعا على المواطن اللبناني ذاته. فهنا هي لحظة يعني الله يكون في عون الأشقاء في لبنان، طبعا بنعزيهم
ونقف بجانبهم طبعا. لكن الوقوف بجانبهم يستدعي الصراحة التامة. الصراحة أنه آن الأوان للبنان أنه فكرة الدولة القائمة على المحاصصة هي فكرة قد تكون مناسبة لتوقيت معين لفترة قصيرة حتى يعني تلتحم النخبة مع بعضها البعض، لكنها ليست دائمة. دكتور عبد المنعم، اسمح لي هنا بس أتدخل مع حضرتك في نقطة، لأنه قد تكون الظروف تجاوزت الصيغة السياسية الحالية أو الطريقة اللي بتدار بها البلاد ومسألة المحاصصة الطائفية، لكن أيضا هل الشعب اللبناني، هل الأوضاع مهيئة أو ظروف مهيئة لتغيير بالحجم ده، أنه يتم إنهاء أو تعديل أو تغيير دستوري ينهي هذه الحالة وهذه المعادلة السياسية، أنه يكون في تغيير في وضع حزب الله باعتباره الجهة اللي بتملك السلاح؟ هل ده شيء قابل للتحقق الآن في لبنان؟ قابل للتحقق، ولكن كما كل شيء قابل للتحقق بثمن. الثمن أيضا أنظر له إذا لم يكن الآن فمتى؟ يعني أمامنا مشهد يعني بيجي من أفلام الرعب، يعني مشهد شاهده العالم رأي العين في تفاصيله، ومن ثم فإذا لم يكن الإصلاح هو الآن فمتى؟ وإذا لم يكن من الجيل الحالي من اللبنانيين ففي أي زمن وفي أي جيل آخر. الاختبار قاسي، يعني لا يجب هنا أن نهون من الأمر وكأنه عملية بسيطة سهلة أو بسيطة. إنما أنا أعتقد أنها معقدة جدا، لكن دي لحظة ارتقاء الشعوب لهذه اللحظة المعقدة، وإلا فإنها سوف تواجه ما ذكر من قبل في هذا البرنامج وفي الساعة السابقة عليه من الآلام التي يعيشها اللبنانيين. لا أحد يتصور أن اللبنانيين يعانون من الجوع، أن اللبنانيين لديهم عملة الدولار فيها يساوي 10,000 ليرة وما زال زي ما بيقولوا كاونتينج، يعني ما زالت تنهار يعني. صحيح. أيوة، وبعدين يبقى في عندنا 350,000 يعني بلا مأوى، ويعني الشهر الجاي سوف تبدأ درجة الحرارة في الانخفاض في لبنان. يعني هناك أشياء كثيرة زي ما قلت، والكلام ده لا يصدق فقط على لبنان، أنا أعتقد أنه يصدق أيضا على العراق، بس لبنان هي موضوعنا لأن هي التي تواجه هذا الحدث الجلل. صحيح.